مزمور رفعت عنيا للجبال. رفعت عنيا إلى الجبال من حيث يأتي عوني. معونتي من عند الرب الذي صنع السماء والأرض. لا يسلم رجلك للزلال، فما ينعس حافظك. هو لا ينعس ولا ينام حافظ إسرائيل. الرب يحفظك، الرب يظلل على يدك اليمنى، فلا تحرقك الشمس بالنهار ولا القمر بالليل. الرب يحفظك من كل سوء، الرب يحفظ نفسك. الرب يحفظ دخولك وخروجك من الآن وإلى الآن.